من ال arc، يسجل ثلاثيه. كرار جاسم بيكو يسجل ثلاثيه، 19-4، ولا ثلاثية من جانب فريق الحله. جوني كروسبي ب jump shot صعبة واقرب الى جيرارد. ال fast break حاضر، يا محمد المهدي يسجل بشكل سريع جدا، 21-4. جوني كروسبي drive، قطع بال backboard وتسجل. مجهود فردي كبير لهذا اللاعب، 21-6. تعود حلوة المباراة، تحتاج الى عودة من جانب فريق الحلة، ويحتاج ل defense قوي من جانب الحلة حتى يعود يدخل باجواء المباراة. شيء جيمسون على ال arc. شيء جيمسون للمرة الثانية على التوالي يسجل ثلاثية، 24-6. أكثر من حل عند فريق دجلة. جينينكس تصويبة ولكن ما تسجل، أقرب إلى عبد الله حيدر، تعود إلى بيكو. بيكو دجلة إلى شيء جيبسون. جيبسون يقطع، تصويبة من ال arc، ما عنده غير حل. وبعدين ويا هذا اللاعب المزعج، jump shot، متابعة هجومية وما تسجل، ولكن للمرة الثالثة تسجل، 27-8. قلت لك من بداية المباراة شيء جيبسون دقيق بالتصويبات، وخطأ متعمد على شيء جيبسون، turnover على فريق دجلة الجامعة، 27-8. خلينا نشوف خروج اللاعب زيد علاء، يشارك علاء حسين لاعب رقم 0. هذا الواضح امامكم بالصورة. الاولى تسجل من احمد محمد، two shot حيازه من جانب فريق الحله، خطا المتعمد، ثاني تسجل. تغيير، محمد محسن يشارك بديلا لاحمد محمد. شنو اللي يفكر به احمد عبد الخالق؟ اتوقع راح يركز على التصويبات الثلاثيه. خلينا نشوف. ميسي، احمد محمد محسن، جون كروسبي يقطع وياخذ خطا، خطا و two shot لصالح فريق الحله، two shot، 27-10، فارق 17، ثلاث اخطاء على دجله، خطأين على الحله. باقي دقيقة و56 ثانية على نهاية ال quarter الاول. الاولى تسجل، جون كروسبي لاعب اللي يمثل الوحدة السوري. جون كروسبي ثاني تسجل، good job، 27-12. بدا يدخل فريق الحلة باجواء المباراة. اربع نقاط شخصية لهذا اللاعب. مرة ثانية بيكو، عبد الله بيكو مرة ثانية، تصويبه من ال arc، اقرب الى اللاعب جينيكس. جون كروسبي بالمهاره يقطع ب drive، يحاول بال backboard، يسجل بشكل ولا اروع، ممتاز جدا، 27-14. بدا يدخل تدريجي، دفاع ضاغط ال man to man، يقطع بيكو، ما عنده غير حل، التوقف، التصويب، التسجيل، التسجيل، ثلاثية من جانب جي ار، 30-14، اخر دقيقه. جون كروسبي بي jump shot بدون تركيز، اقرب الى عبد الله على مستوى rebound. محمد المهدي، بيكو بال backboard، يا حبيبي، بال backboard يسجل basket وياخذ ادوار رمية حره اضافية حلوة لفريق دجله. شوية تراجع، رجع سجل. دايتون جينيكس يغادر ويشارك المحترف إيريك كيبي لاعب رقم 70. فرحان باتريك صبا، مدرب ممتاز. لبناني، الادوان ليبيكو، لاعب حلة السابق، ما تسجل. اقرب الى إيريك كيبي، الى محمد محسن ميسي. محسن يقطع، تصويب من ال arc، تسجل، يسجل علي علاء، ثلاثية من جانب فريق الحله، 32-17، اخر 30 ثانيه. خلينا نشوف ميكو، ميكو دجله الجامعه، حاول يقطع ب drive، تمريره، jump shot، غير رايه، تصويبه من الزاويه، ال arc، ومتابعة هجوميه. مرة ثانية بيكو، تصويبه من ال arc، ايضا ما يسجل، وبال backboard ياخذ خطا. شيء جيبسون ياخذ خطا. تغيير ايضا من جانب فريق دجله الجامعه، يشارك المحترف الجديد ارزي شيروم، اللاعب رقم 22. Two shots لشين جيبسون، الاولى يسجلها. اخر 12 ثانيه، اربع اخطاء على الحله، اي خطا على كلفه two shot. جيبسون بالثانية يسجل. اكثر من موسم مع النفط، الان مع دجله الجامعه. جوني كروسبي double team الى احمد محمد ميسي، علي علاء، دفاع press، تمرير، صراع. وهنا احبتي مشاهدي قنوات شبكة الاعلام العراقي، نهاية ال quarter الاول بتقدم فريق دجله الجامعة على فريق الحلة بنتيجة 34-17. استراحة قصيرة ونرجع وياكم نكمل احداث المباراة. مرة ثانية رجعنا وياكم احبتي مشاهدي قنوات شبكة الاعلام العراقي، و انطلاقة ال quarter الثاني لمباراة ال play off بين دجلة الجامعة والحلة. محاولة تصويبة من المحترف ارزي شيروم، تعود من جانب فريق الحلة. جوني كروسبي بي، تصويبة من ال arc، ممكن، اوه، three point جميلة، يفتتح الحلة التسجيل في ال quarter الثاني، 34-20. تعود محمد المهدي، ميكو، محمد المهدي مرة ثانية يبحث عن الحل، تمرير، عبد الله، عبد الله يسجل، عبد الله. قدر يسجل basket، 36-20. مباراة بعدها دفاع ال man to man على جون كروسبي من محمد المهدي. تعود جون كروسبي، يقطع ب drive، يحاول يصوب، كرة air ball. تعود محمد المهدي، محمد المهدي، شيء جيبسون بالمهارة. جيبسون يقطع ب drive، تصويبه ممكن يغيرها. بيكو يقطع، والصراع من تحت السلة اقرب الى ايريك كيبي. كيبي الحلة، فضل الاختراق بال backboard، ولكن متابعة ممكن و block shot ممتاز عن طريق ارنز شيروم. fast break، جيبسون، easy basket، يسجل ممتاز جدا لاعب شيء جيبسون، يسجل basket ولا اروع. مرة ثانية اقرب الى بيكو. تعود دجلة، جامعة، بيكو ب floater، والصراع من تحت السلة، الكرة الى الخارج، كرة الى الخارج. حلوة المباراة. خلينا نشوف حله يغير. عودة دايتون جينيكس، يغادر إيريك كيبي مرة ثانية. علي علاء، جوني كروسبي إلى جينيكس، يقطع، يموه، يصوب، ياخذ خطأ، خطأ و two shot لصالح فريق الحلة. هذا هوار حسن، لاحظ اللقطة، خطأ على عبد الله حيدر، two shot للحلة. دايتون جينيكس، 38-21، باقي 7 دقائق و40 ثانية وينتهي الشوط الأول. ثانية يسجل شين جيبسون، يغادر وجيرارد يشارك. عندنا ايضا اللاعب جاسم محمد يستعد للدخول من جانب فريق دجله. مرة ثانية ارسي جيروم، جيرارد، تمرير بيكو، جيرارد يقطع ب drive، والصراع من تحت السلة ممتاز لعبد الله. حاول تمريره، تمويه، تمريره ممتازة، ولكن صراع اقرب من جانب فريقه. هناك خطأ، خطأ على آرنز شيرم، محترف الجديد اللي انضم لصفوف فريق دجلة الجامعة. تغيير جاسم محمد بديلا للاعب عبد الله حيدر. شنو اللي يفكر به باتريك صبا؟ حل يعتمد على الثلاثيات. جاسم محمد لاعب متميز جدا على ال middle shot. على العموم حاول يقطع turnover على فريق الحلة، يخسر الكرة دايتون جينيكس. turnover الخامس على الحلة. محمد المهدي، و turnover على فريق دجلة الجامعة، يرتكب مخالفة رجاع الكرة. هذا ميدو. محمد المهدي او double dribble. نعم، خلينا نشوف. تعود الحلة، turnover هنا و turnover هنا الى جينيكس، كرة الى الخارج. حلة يخسر الكرة. احمد عبد الخالق. اعتراضات، مباراة 1-1. الفريق اللي يتأهل الى مربع الذهبي لازم يفوز. ثلاث مباريات من اصل خمسه، هاي المباراة الثالثة تجمعهم. هذا جينكس، turnover على فريق الحلة، خسر الكرة المرة الثانية على التوالي. 6 turnover مقابل 3. بيكو، دجلة الجامعة، يحاول بيكو مرة ثانية، انس شيروم يقطع ويسجل basket وياخذ and one، ال foul والرمية الحرة الإضافية. حلوة لدجلة. هذا باتريك صبا، مشاركة لاعب حسين علي لاعب فريق دجلة بديلا لمحمد المهدي. 40-22. ارنس شيرام بال and one يسجل، good job للمحترف الجديد. سعود، جون كروسبي، دايتون جينكس، جينكس، شوف دفاع فريق دجلة، يحاول يقطع، تمريرة، تمويه من ميسي، محاولة ب floater ولكن ممتاز جي ار على مستوى ال rebound. بيكو، حسين علي، جاسم، جي ار يقطع بال baseline، double team، block ممتاز محمد محسن ميسي. عودة سريعة للاعبي فريق دجلة، steal ناجح، محاولة يا ارز الشيرم ب steal ولا اروع والانطلاقة نحو السلة ويسجل basket. 43-22. محاولة تصويبة، شوف دفاع فريق دجلة، دفاع حديدي، دفاع صلب جدا، بالتالي الاخطاء. خلينا نشوف دخول اللاعب احمد محمد، بيكو، حسين علي، جيسي، شيروم، جيسي مرة ثانية و turnover على فريق دجلة. شيروم يرتكب ال turnover، مخالفة المشي بالكرة. حسين جاسم يشارك من جانب فريق دجلة الجامعة، لاعب رقم 25 بديل لبيكو، لاعب يجيد التصويبات الثلاثية. 5 دقائق ودع الثانية تفصلنا على نهاية ال quarter الثاني. 43-22. دفاع فريق دجلة لحد الآن دفاع حديدي، دفاع صلب جدا. كرة بال sideline، حيازة من جانب فريق الحلة. أحمد محمد، علي علاء، أحمد محمد، وخطأ، خطأ على فريق دجلة الجامعة. بهدين شكري يشير إلى وجود خطأ، تبقى الحيازة من جانب فريق الحلة. الخطأ على حسين علي. كرة بال baseline، أحمد محمد، جوني كروسبي، بي تصويبة من ال arc ممكن ولكن أقرب إلى جيسي على مستوى rebound. تعود حسين جاسم، حسين جاسم، حسين علي، ارز شيروم، جيسي الى جيرارد، وخطأ، خطأ على زيد علاء. زيد علاء يرتكب الخطأ الشخصي. الحيازة تبقى من جانب فريق دجلة الجامعة. حسين جاسم، كرة بال baseline، جاسم إلى جي ار، حسين علي، وخطأ تمرير من جانب حسين علي، بالتالي turnover على فريق دجلة الجامعة. تنتقل حيازة لصالح فريق الحلة. أحمد محمد، مباراة صعبة. أحمد محمد، جون كروسبي،. بالحله، يجي الصعوبة بفك شفرة دفاعات فريق دجله. يخسر الكره، turnover، حسين علي حاول تمريره، جي يخسر الكره جي ار مرة ثانيه. جاسم محمد، ارز، شيروم، شيروم، تمرير، تصويب من الار، جاسم محمد يسجل ثلاثية جميله، وبالتالي يجبر ال coach احمد عبد الخالق على طلب وقت مستقطع، وقت مستقطع من جانب فريق الحله. الوقت المستقطع الثاني. شوف شوف ثلاثية جاسم محمد. من شارك هذا اللاعب؟ قلت لك لاعب متميز بالتصويبات على مستوى ال middle shot وتصويبات الثلاثيه، هو وحسين علي. بالتالي فريق دجله منوع بالهجوم، يدخل يسجل على ال inside، يدخل على ال outside، يسجل ثلاثيات، وعنده اكثر من حل، عكس فريق الحله. هناك دفاع قوي من جانب فريق دجله، بالتالي الحل الفردي فقط من جانب فريق الحله، ما لقى الحل الجماعي، وهذا سبب دفاع فريق دجله اللي قدر يقرا فريق الحلة ويفرض اسلوب اللعب اللي هو يريده. نسبة التسجيل بالنسبة لفريق دجلة الجامعة 54% مقابل 28. على مستوى ال two point، فريق دجلة الجامعة 52% مقابل 27. على مستوى 3 point، فريق دجلة الجامعة 60% مقابل 28. مستوى ال foul shot، دجلة الجامعة 80% مقابل 100% للحلة. الحلة مسوي 9 turnover مقابل 5. اكثر مسجلين شين جيبسون 13 نقطة، وجون كروسبي مسجل 9. عودة المحترف فريق الحلة إريك كيبي. أحمد محمد، صعبة المباراة. محمد محسن إلى جينكس، إريك كيبي ب floater، متابعة هجومية ممتازة وياخذ خطأ، خطأ. جون كروسبي يرجع لل bench، ليش؟ لانه عليه دفاع قوي man to man، بالتالي يعني خفضت فعالية فريق دجله او فريق الحلة على مستوى الهجوم. two shot ل دايتون جينيكس، لاعب رقم 44. الاولى يسجلها، 46-23. حاول بالثاني، ضيع جي ار على مستوى ال rebound، ممتاز جدا. سين علي الى ارنزي شيروم، شيروم، تمرير، حسين جاسم، شيروم، جي ار، شيروم، تصويبه من ال arc واقرب الى اللاعب دايتون جينيكس. جينيكس الحله، يحاول احمد محمد، احمد محمد يحاول تمرير مرة ثانية، حلوة التمريرة، ولكن تدخل بالوقت المناسب من جي ار. كرة إلى الخارج، تبقى الحيازة من جانب فريق الحلة. باقي 3 دقائق وينتهي الشوط الأول. أحمد محمد، مباراة أعصاب. كرة بال baseline الحلة، جينيكس، تصويبة من ال arc صعبة، ولكن متابعة هجومية من إيريك كيبي. تعود الحلة مرة ثانية، يخطف الكرة، تعود مرة ثانية الحلة. أحمد محمد، أحمد محمد، علي علاء، علاء يحاول يقطع، يخسر الكرة، turnover على فريق الحلة. تعود حسين علي، ارز شيروم، جيسي، جاسم محمد، جاسم محمد الى حسين الى جي ار، راح يفضل يقطع جي ار، قلت لك يقطع. محاولة ممكن تصويبه من وضع صعب، بالتالي خطأ، خطأ على محمد محسن. ذكاء كبير من جاسم محمد، باللحظة الأخيرة صوب وأخذ خطأ. Three shot لجاسم محمد. 46-23، اربع اخطاء على دجله مقابل ثلاثه. اي خطا على دجله مباشرة two shot. هذا GC جاسم محمد، اللاعب اللي جاي من النفط. الاولى تضيع. جاسم محمد، جاسم، ثانية تسجل. Good job لجاسم. حاول من الثالثة، ضيع. تعود إلى دايتون جينكس. جينكس الحلة، حاول يقطع ب drive، غير تصويب من ال arc ممكن، ولكن اقرب الى ارز شيرم على مستوى rebound. مرة ثانية دجله الجامعه، شيرم، GR، حسين علي حاول يقطع ب drive، جاسم middle shot، block ولا اروع، وخطا، خطا على محمد محسن، خطا الثاني. محمد محسن ميسي يرتكب الخطأ. أربع أخطاء بأربع أخطاء. حسين جاسم يغادر وجيرارد يغادر، شين جيبسون يشارك، محمد فالح يشارك. جاسم، شوف جاسم الأخطاء اللي أخذها جاسم محمد. 47-23. مرة ثانية جاسم محمد بالثانية يسجل. 48-23. دفاع press، إيريك كيبي، كيبي دفاع 2-3 من جانب فريق دجلة. تعود أحمد محمد يقطع ب drive، محاولة صعبة، أقرب إلى محمد فالح على مستوى rebound. فالح إلى شين جيبسون، جيبسون. دجلة الجامعة، آخر دقيقة 20 ثانية، تصويب من ال arc وأقرب إلى أحمد محمد. مستعجل فريق الحلة، شوف turnover. تعود محمد فالح، شين جيبسون، تصويبه، ولكن أقرب إلى أحمد محمد. مستعجل جدا فريق الحلة. تعود دايتون جينكس، جينكس الحلة يحاول يخسر الكرة، ياخذها مرة ثانية، محاولة إيريك كيبي، كيبي من وضع صعب يسجل. دائما الحل الفردي، وقت مستقطع الآن طلبه ال coach باتريك صبا مدرب فريق دجلة الجامعة. باتريك صبا مدرب فريق دجلة الجامعة يطلب وقت مستقطع وباقي 47 ثانية، 48-23. باتريك صبا بهذا الوقت المستقطع يحاول يسجل ويوسع الفارق حتى يحسم الشوط الأول بفارق أكثر، فارق أفضل. أكثر المسجلين شين جيبسون 13 نقطة، جون كروسبي مسجل 9، GR 12، وعلي علاء مسجل 5، عبد الله حيدر مسجل 6، ودايتون جينكس مسجل 5. نسبة التسجيل بالنسبة لفريق دجلة جامعة 50% مقابل 30 للحلة. على مستوى 2 point دجلة الجامعة 52% مقابل 28. على مستوى 3 point فريق دجلة الجامعة 46 مقابل 22. Foul shot 60% لدجلة الجامعة مقابل 87، والحلة مسوي 12 turnover مقابل 6. 23 rebound بالنسبة لدجلة مقابل 20، 10 assist لدجلة مقابل 2، و steal 6 لدجلة الجامعة مقابل 3. 1 block shot لدجلة مقابل 2 للحلة. آخر 47 ثانية، 4 أخطاء على كل فريق، أي خطأ two shot. شين جيبسون، حسين علي، دفاع press man to man، حسين علي ينطلق، حسين علي. تعود شين جيبسون، جيبسون دجلة الجامعة، جيبسون يقطع ب drive ممتازة، صراع من تحت السلة، جاسم middle shot، تصويبة واقرب، تعود صراع ياخذها فريق دجلة، ممتاز، محاولة جيسي وكرة بقدم اللاعب باتريك صبا. وقت مستقطع مرة ثانية يطلبه باتريك صبا مدرب فريق دجلة الجامعة، يريد يسجل هذه السلة مهمة للفريق. وقت مستقطع لدجلة الجامعة، باقي 21 ثانية. محمد المهدي مسوي 3 assist مقابل محمد محسن 1. النقاط المسجلة من جانب فريق دجلة الجامعة 24 من البنج مقابل 10. نقاط المسجلة من ال turnover بالنسبة لفريق دجلة الجامعة 15 نقطة مقابل 2. مجموع النقاط المسجلة من لاعبي ال bench لاعبي الاحتياط 10 لدجلة الجامعة مقابل 7. النقاط المسجلة من ال fast break من جانب فريق دجلة الجامعة 6 مقابل الحلة 2. إحصائيات وأفضلية واضحة من جانب فريق دجلة لحد الآن. الكرة والحيازة من جانب فريق دجلة، كرة بال baseline، محمد فالح، حسين علي، آخر 15 ثانية، جيسي، جاسم محمد، جاسم ياخذ وقته، شين جيبسون خطير جدا هذا اللاعب، جيبسون حاول تمرير، حسين علي تصويبه من ال arc ولكن متابعة جيسي. وهنا احبتي مشاهدي شبكة الاعلام العراقي نهاية ال quarter الثاني والشوط الاول بتقدم فريق دجلة الجامعة على فريق الحلة بنتيجة 48-25. استراحة قصيرة ونرجع وياكم ونكمل احداث المباراة. مرة ثانية رجعنا وياكم احبتي مشاهدي قنوات شبكة الاعلام العراقي، وانطلاق الشوط الثاني، مباراة القمة التي تجمع بين دجلة جامعة وفريق الحلة. واضح الشوط الاول نتيجة 48-25 لدجلة. حيازة من جانب فريق الحلة، محاولة عن طريق جوني كروسبي، تصويبه الوضع صعب واقرب الى شيء جيبسون على مستوى rebound. تعود عبد الله حيدر، محمد المهدي، المهدي، دجله الجامعة الى شيء جيبسون، جيبسون الى جي ار، وخطا هجومي، خطا هجومي على عبد الله حيدر، turnover على فريق دجله الجامعه. هذا باتريك صبا، شوف خطا هجومي. حيازه من جانب فريق الحله، احمد محمد، احمد، سيد علاء، جون كروسبي، سيد علاء يخسر الكره، turnover على فريق الحله. بيكو، محاولة الى عبد الله بال backboard، يسجل، يفتتح التسجيل بالشوط الثاني اللاعب عبد الله حيدر. تعود دايتون جينيكس، جينيكس يحاول الحلة مرة ثانية، تمرير إلى أحمد محمد، محمد إلى جينيكس، تصويبه من ال arc ويحاول، والصراع أقرب إلى شين جيبسون. ال long pass، بيكو على ال show time ولكن يخسرها. تعود الحلة مرة ثانية، جون كروسبي بي يقطع، تصويبه من ال arc ممكن، حلوة حلوة حلوة، ثلاثية من جانب فريق او نقطتين، نقطتين تحتسب من جانب فريق الحلة، 50-27، نقطتين. تعود عبد الله حيدر، عبد الله، بيكو، دجله الجامعة يطلب ال help، تصويبه من ال arc، يا عيني يا عيني على برودة الاعصاب من جانب بيكو، وثلاثية ولا اروع من جانب جاء اللاعب كرار جاسم، 53-27. تعود جون كروسبي، جينينكس، تصويبه من ال arc يحاول يردها، اقرب الى شين جيبسون على مستوى rebound. بيكو، كرار جاسم، بيكو، بيكو يقطع ب drive، تمريره محمد المهدي، عبد الله ممكن، محمد المهدي مرة ثانية، عبد الله بال backboard، يا حبيبي بال backboard، حلوة لعبد الله، عافية عليك، يسجل نقطتين جديدة لصالح فريق دجلة الجامعة، 55-27. احمد محمد، تصويب من ال arc يحاول، تابعة هجومية وخطأ، خطأ على عبد الله. عبد الله عليه ثلاث اخطاء، الخطأ الشخص الرابع، راح يغادر، يشترك محمد فالح، لاعب مؤثر، لاعب اساسي، لاعب منتخبنا. هل راح يستفيد من عنده احمد عبد الخالق لخروج عبد الله؟ محمد محسن، جون كروسبي بي، double team، تمريره الى إيريك كيبي، كيبي يحاول متابعه، شوف مسوين close basket، غالقين السلة تماما. شيء جيبسون، جيبسون، جيبسون يقطع، يحاول تمرير بيكو، محمد المهدي، تصويبه من ال arc وخطأ، خطأ لصالح فريق الحلة، خطأ على لاعب فريق دجلة الجامعة جيرارد، جي ار يرتكب الخطأ الشخص الثاني. كثرة الأخطاء، ثلاث أخطاء على دجلة ولا خطأ على الحلة. جوني كروسبي يقطع ب drive ب floater ولكن أقرب إلى جي ار. شوف ال fast break، ميكو يقطع، ممكن easy basket، حلوه، يسجل 57-27، فارق 30. افضل فريق دجله. سعود، خطا او مخالفة ال walking، مخالفة المشي بالكره، turnover على فريق الحله. وبعدين ويا الاخطاء وبعدين ويا ال turnover، دفاع قوي. فريق دجله اليوم داخل ال play off بشكل مرعب جدا. على العموم GR، محمد فالح، محمد المهدي، جيبسون، حلوة ولكن ما تسجل، تعود كرة إلى الخارج. هذا حسنين علاء. شوف، خلينا نشوف الكرة، كرة إلى الخارج، خلينا نشوف العودة إلى ال IRS، نظام الإعادة، هل الكرة خارج أو لا؟ هوار حسن وبهدين شكري، عودة إلى ال IRS، نظام الإعادة، يعني 4 دقائق ونص، الحلة مسجل بس نقطتين. أكثر المسجلين لحد الآن شين جيبسون 13 نقطة، جون كروسبي من جانب الحلة 9. بعض الإحصائيات في هذه المباراة: نسبة التسجيل من جانب فريق دجلة الجامعة 47%، محاول 46 مسجل 22، بينما الحلة 25%، محاول 36 مسجل 9. على مستوى ال two point، فريق دجلة الجامعة 53% نسبة التسجيل، محاول 28 مسجل 15، بينما فريق الحلة 26%، محاول 26 مسجل 7. على مستوى ال three point، فريق دجلة الجامعة 38%، محاول 17 محاولة مسجل 7، بينما الحلة 20%، محاول 10 محاولات مسجل 2. مستوى ال foul shot، دجلة الجامعة 60%، 10 foul shot مسجل 6، بينما الحلة 87%، محاول 8 مسجل 7. الحلة مسوي 16 turnover، خسارة الكرة، بينما دجلة الجامعة 7 turnover. على مستوى ال rebounds، فريق دجلة الجامعة 29 rebound مقابل 25. على مستوى ال assist، 13 لدجلة الجامعة مقابل 3. ال steal بالنسبة لدجلة الجامعة 8 مقابل 3. block shot، يتفوق الحلة ب2 مقابل 1. الأخطاء الشخصية بالنسبة لدجلة الجامعة 10 10 نقاط من اللاعبين الاحتياط، 30 نقطة لدجلة مقابل 10. second chance، جانب فريق دجلة الجامعة 11 نقطة مسجل من ال second chance مقابل 3، والنقاط اللي سجلها دجلة تستفيد من ال turnover 17 نقطة مقابل 2 للحلة، ونقاط اللاعبين احتياط 10 مقابل 7، والنقاط اللي سجلها دجلة الجامعة من ال fast break 10 مقابل 2. لحد الآن عودة إلى ال IRS بأن عوار حسن وبهدين شكري لاعبي فريق الحلة الواضح أمامكم بالصورة، لاعب دايتون جينكس. لقطة اتوقع القدم داخل الملعب، اتوقع، يعني يبقى قرار الحكم. اذا. الحيازه من جانب فريق دجله جامعه. كرة بال sideline، شين جيبسون، جيبسون، بيكو، كرار جاسم بيكو يقطع بال baseline، يحاول يخسر الكرة، اقرب الى ايريك كيبي، تعود للحلة مرة ثانية. دايتون جينكس، جينكس، شوف الدفاع على حامل الكرة، تصويب من ال arc، علي علاء، كرة airball، متابعة من جانب ايريك كيبي، يحاول ويسجل basket جميل، ياخذ خطأ ورمية حرة إضافية حلوة للاعب ايريك كيبي. الوضع أمامكم بالصورة، يسجل basket وياخذ and one. يعني تقريبا 5 دقائق الا 6 ثواني، الحلة بس مسجل اربعه، ال and one يسجل، 57-30. محمد المهدي، الحلة يحتاج لثلاثيات ويحتاج يسجل ويحتاج ينظم دفاعه. محمد فالح، محمد المهدي، المهدي، شيء جيبسون، تصويبه ثلاثيه، يا 3 point جميلة عن طريق اللاعب المزعج شهيد جيبسون، يصعد برصيده 16 نقطه، 60-30. تعود مرة ثانية الحلة، يحاول علي علاء الى محمد محسن، محسن محاولة، يصوب ويسجل وياخذ خطأ. basket ممتاز للاعب حسنين علاء، الواضح امامكم بالصورة حسنين، وخطأ على محمد فالح. 60-32، خمس اخطاء على دجله، اي خطا راح يكلفه two shoot. باقي 4 دقائق، احمد عبد الخالق بالتوجيهات، 4 دقائق و26 ثانية وينتهي ال quarter الثالث. عوده المحترف ارنزي شيروم. سعود، محمد المهدي، المهدي، شيروم محترف الجديد، محمد فالح. تغييرات المراكز من جانب لاعبي فريق دجله. مرة ثانية محمد المهدي، شيروم، تمويه، steal ممتاز، turnover على فريق دجله. محاولة جينكس بال backboard، يا حبيبي، بال backboard يسجل، يسجل basket وياخذ and one. 60-34. حلوة الحله، شوف خطا على محمد المهدي، بالتالي basket و and one، جاب المخرج ممتاز ال and one، متابعه هجومية وبالتالي كره الى الخارج، تبقى الحيازه لصالح فريق الحله. الكره بال baseline، هذا احمد عبد الخالق مدرب الشاب. تعود دايتون جينكس، يحاول يقطع، يحتفظ بالكرة، كرة مشتركة، بالتالي تنتقل الحيازة لصالح فريق دجلة الجامعة. كرة بال sideline، الحيازة من جانب فريق دجلة. محمد المهدي، بيكو، تعود كرار جاسم بيكو، بحث عن محمد فالح، شيروم يحاول يقطع، يصوب، ياخذ خطأ، خطأ لصالح فريق دجلة الجامعة. خطأ على دايتون جينكس. أحمد عبد الخالق، صعبة المباراة، جمهور الحلة حاضر. الأولى تضيع من أرنزي شيروم، هذا جمهور الحلة اللي جايين من محافظة بابل وقطع هاي المسافة حتى يساند الفريق. الثالث تسجل، 61-34. أرنزي شيروم. تعود علي علاء، علاء، دايتون جينكس، جينكس حاول يقطع بال baseline، good defense من جانب فريق دجلة، تمرير، خطأ بالتمرير، turnover. تعود دجلة، بيكو يموه ويقطع ب drive. ب floater يسجل basket ولا اروع، 63-34. مرة ثانية تعود محاولة إلى إيريك كيبي، بالتالي هناك خطأ لصالح فريق الحلة. هذا باتريك صبا مدرب فريق دجلة الجامعة، خطأ على محمد فالح. جمهور الحلة، جمهور اللي دائما نتمنى حضور الجمهور في كل مباريات دوري المحترفين بكرة السلة. two shots، الأولى يسجلها محترف إيريك كيبي. 63-35، يحاول بالثانية يسجل. تغيير من جانب فريق الحلة، حسنين علاء غادر، يشارك اللاعب سيف الله أمير. دفاع على بيكو، دفاع ال man to man، ما عنده غير حل. فارق واسع، فارق تعود مرة ثانية. دجلة الجامعة، محمد المهدي إلى أرنز شيرون، محمد المهدي، بيكو، تصويبة، محاولة وأقرب من جانب اللاعب سيف الله أمير على مستوى rebound. تعود إلى جون كروسبي. أحمد عبد الخالق يتابع رغم الفارق، قطع ب drive سيف الله أمير، block ممتاز، متابعة، صراع من تحت السلة، وخطأ، خطأ لصالح فريق الحلة مباشرة. two shot، خطأ على محمد فالح، خطأ الشخص الثالث. ثلاث أخطاء على محمد فالح، ولا نقطة مسجل محمد فالح، وأربع أخطاء على عبد الله حيدر. الأولى يسجلها لاعب إيريك كيبي محترف فريق الحلة. يحاول بالثانية يسجل. 63-38. هل نشوف عودة من جانب فريق الحلة؟ باقي دقيقة و50 ثانية. خطأ هجومي، turnover على فريق دجلة الجامعة من المحترف أرنز شيرون. شوف لقطة على العموم، تعود جون كروسبي بي حلة، حاول يقطع ب drive بالحل الفردي ويسجل basket. الآن وقت مستقطع يطلبه ال coach باتريك صبا مدرب فريق دجلة الجامعة. باقي دقيقة و39 ثانية على نهاية ال quarter الثالث. خمس أخطاء على فريق دجلة الجامعة. 63-40، تقلص الفارق إلى 23 نقطة. خلينا نشوف، صعبة صعبة مهمة على فريق الحلة، بس باقي دقيقة و39 ثانية وباقي quarter كامل. يقدر الحلة يعود. على العموم باتريك صبا واضح امامكم الصورة، مواليد 1971، متزوج، عنده ولد وبنت، درب منتخب لبنان عام 2016 و2018، درب نادي بيروت، نادي روكسر، ونادي الهومتمن، لعب لأندية الكهرباء والتضامن اللبناني والشانفيل اللبناني. هذه بالنسبة لباتريك صبا مدرب فريق دجلة الجامعة. الحلة يلعب بدفاع press، دفاع man to man. عودة اللاعبين إلى أرض الملعب، باقي دقيقة و39 ثانية على نهاية ال quarter الثالث. حيازة من جانب فريق دجلة، محمد المهدي إلى أرز شيرون، شيرون إلى محمد المهدي مرة ثانية، محمد فالح، محمد المهدي إلى بيكو، بيكو، دجلة الجامعة، أنس شيرون، بيكو، تصويب من ال arc ممكن، ولكن أقرب إلى جون كروسبي. بي يحتفظ بالكرة، يقطع ب drive وتصويبه من ال arc، سيف الله أمير، وثلاثية حلوة، حلوة الثلاثية من سيف الله أمير، وبالتالي 63-43، نزل الفارق إلى 20. سعود، آخر 50 ثانية، شيرون، محمد فالح يحاول بال baseline، بال backboard يسجل. ممتاز محمد فالح، اول نقاط الشخصية لهذا اللاعب. 65-43، نلعب بالثواني الاخيره. تعود ايريك كيبي، تصويبه من ال arc، حاول ولكن متابعه ممتازه، اقرب الى ارز شيروم. دجله، شيروم، محاولة بيكو بال backboard، يسجل، يسجل، easy basket حلوة لبيكو. رجع دجله ويسجل، استفيد من اخطاء فريق الحله. اخر 10 ثواني، تعود، تصويبه من ال arc ممكن، ولكن اقرب الى محمد المهدي. المهدي حاول تمريره والكره الى الخارج، كره الى الخارج، تبقى الحيازه لصالح فريق دجله. هذا باتريك صبا مدرب فريق دجله الجامعه، هذا هوار حسن في اللقطة الاخيره. بالتالي عوده اللاعب جي ار محترف فريق دجله. باقي 3 ثواني، تمرير محمد فالح، محمد المهدي، تصويبه من ال arc. وهنا احبتي مشاهدي قنوات شبكة الاعلام العراقي، نهاية ال quarter الثالث بتقدم فريق دجله الجامعة على فريق الحلة بنتيجة 67-43. استراحة قصيرة ونرجع وياكم ونكمل احداث المباراة. رجعنا وياكم مرة ثانية أحبتي مشاهدي قنوات شبكة الإعلام العراقي، وانطلاقة ال quarter الرابع والأخير لمباراة تجمع بين فريق الحلة أمام دجلة الجامعة. steal ممتاز، turnover على فريق الحلة، محاولة دجلة، بيكو يحاول وياخذ خطأ، خطأ على سيف الله أمير. نتيجة واضحة أمامكم، تقدم فريق دجلة الجامعة 67-43، أفضلية واضحة. ذكر تابعنا الآن نتيجة ال quarter الأول 34-17 لدجلة، 48-25 دجلة، 67-43 لدجلة الجامعة. بيكو يفتتح التسجيل في ال quarter الرابع. كرار جاسم. ما تسجل. 68-43. تعود جون كروسبي ب jump shot، كرة air ball اقرب الى جيبسون، خطأ على سيف الله امير. سيف يرتكب ال personal foul. لاعب شاب. تغيير، عودة أحمد محمد بديلا لسيف الله أمير، وجون كروسبي غادر، يشارك دايتون جينينجز. two shot لكرار جاسم بيكو، حاول بالاولى تضيع. حاول بالثاني. قاعة الشعب الدولية، ثانية تضيع. 68-43. تعود دايتون جينيكس الحلة، حاول يقطع بال baseline مرة ثانية. علي علاء jump shot، تصويبة لكن أقرب إلى جي ار. بيكو بال fast break، حاول متابعة هجومية ويسجل dunk جميل عن طريق جي ار. حلوة حلوة لجي ار، يسجل dunk ولا أروع. 70-43، أفضلية واضحة من جانب فريق دجلة الجامعة. تعود دايتون جينيكس، علي علاء، جينيكس تصويبه من ال arc ما تسجل. تعود الى بيكو. حسين جاسم حاول ولكن اقرب الى لاعب احمد وهران، محاوله ما يسجل. الحله مره ثانيه ممكن ويسجل. صعوبه من ايريك كيبي، واضح امامكم بالصوره، يسجل basket. 11 نقطه برصيده. محاوله متابعه بال finger tip ما تسجل. مره ثانيه دايتون جينيكس، جينيكس، احمد محمد، علي علاء، احمد تصويبه من ال arc بدون تركيز. تعود jump shot ما يسجل، كرة الى الخارج. الحله يفتقد للتركيز، حله يفتقد للعمل الجماعي خصوصا بالجانب الهجومي. كرة تبقى بحيازة فريق الحل. بيكو يغادر، جاسم محمد يشارك. تعود backboard، يسجل easy basket احمد محمد. 70-47. مرة ثانية شين جيبسون، جيبسون الى جي ار جيرارد، محمد فالح، محمد تصويبه من ال arc ويسجل. سجل او خلينا نشوف، لا ما تسجل، ما احتسبت. تعود، ما احتسبت الثلاثيه، بالتالي الكره كانت عابره. تعود 70-47، كره الى الخارج، turnover على فريق الحله. 70-47، ثلاثيه ما احتسبت، turnover على الحله. شوف اللقطه مره ثانيه. شين جيبسون، جيبسون دجله الجامعه، جيبسون تمريره الى جي ار، تمويه حاول ولكن اقرب الى ايريك كيبي، الى احمد محمد، احمد، علي علاء، جينيكس، جينيكس، كيبي jump shot اقرب الى جي ار على مستوى rebound. شين جيبسون، جيبسون دجله، حاول يقطع ب drive ممتازه، يسجل basket ولا اروع من هذا اللاعب ب drive بال inside، يرفع رصيده 18 نقطه. ايريك كيبي، مباراة مفتوحة ولكن حله ما يسجل، يستغلها دائما فريق دجله، يوسع الفارق. شين جيبسون. جيبسون مرة ثانية، GR، ويسجل easy basket بدون اي رقابة، بدون اي دفاع. احمد محمد، مباراة مفتوحة، تصويبة من ال arc ويسجل ثلاثية، ثلاثية من لاعب دايتون جينيكس. 12 نقطة برصيده، 74-50، 5 دقائق 45 ثانية. شين جيبسون وتعود علي علاء، احمد محمد، تمريره قطع، اريك كيبي ما يسجل، الكرة الى الخارج، تبقى الحيازة لصالح فريق الحلة. زياد خلف يشارك، بدأ باتريك صبا شارك اللاعبين على ال bench. jump shot، تصويبه وياخذ خطا، خطا لصالح دايتون جينينجز. 74-50، حاول بها. two shot، اعتبار اللاعب دخل بالمنطقة. two shot من دايتون جينيكس، الأولى يسجلها. 74-51، خطأ على الحلة وخطأ على دجلة الجامعة. دايتون جينيكس يحاول وضاعت، أقرب إلى GR على مستوى rebound. شين جيبسون، GC، جيبسون تمويه، GR مرة ثانية، GC. شوف التنويع باللعب، تغيير المراكز. جيبسون، زياد يخسر الكرة، turnover. جينيكس، steal ممتاز من جيبسون، تعود الى GR، هو سلة، dunk ولا اروع، حلوة ل GR، يسجل 46-51. مرة ثانية احمد وهران الى دايتون جينيكس، جينيكس تمريرة، احمد وهران، تصويبه من ال arc، اقرب الى GC، تعود جاسم محمد، GC، شين جيبسون. 46-51، شين جيبسون، جيبسون، جيبسون حاول يقطع، تصويبه ويسجل نقطتين جديدة لصالح فريق دجلة الجامعة، يلعب بأريحية واضحة. ارنزي شيروم يستعد للدخول من جانب فريق دجلة. سيف الله امير، دايتون جينيكس، جينيكس، احمد وهران، احمد محمد، تصويبه من بعيد، كرة air ball، اقرب الى لاعب زياد خلف. شين جيبسون، مباراة رايحة من جانب فريق دجلة. شوف turnover، شوف الحلة، خطأ بالتمرير من سيف الله أمير، يرتكب ال turnover. 22 turnover على الحلة مقابل 12. لقطة جميلة من قبل المخرج وال dunk الجميل من GR. مرة ثانية يخسر الكرة فريق دجلة، fast break، إريك كيبي بال backboard يسجل نقطتين لصالح فريق الحلة، يرفع رصيده إريك كيبي إلى 13 نقطة. آخر 3 دقائق، GC إلى GR، تمويه وقطع من baseline، ياخذ خطأ، خطأ لصالح فريق دجلة الجامعة. مباراة one side game، 78-53، افضلية واضحة من جانب فريق دجلة الجامعة. اداء ونتيجة لحد الان، صعب العودة في ظل هذا الاداء. تعود. شيرام، middle shot، جي سي، كرة air ball، يخسر الكرة. شوف شوف التركيز من جانب لاعبي فريق الحلة. اليوم الحلة ما شفنا الأداء المنتظر منه، توقعنا يظهر أداء أفضل، بس هذا يعود للأداء الممتاز من جانب فريق دجلة الجامعة. رشيد خضير يستعد للدخول، لاعب رقم 71. مرة ثانية جي سي، جي ار، تصويبه من ال arc. شيروم مرة ثانية، rebound تعود من جانب فريق الحلة. آخر دقيقتين و40 ثانية، تمويه وقطع، محاولة تصويبه من ال arc ما تسجل من اللاعب منتظر أحمد، والكرة إلى الخارج. رشيد خضير بديلا ل جي ار. يلعب بمحترف واحد فريق دجلة الجامعة، خلاص يعني المباراة one side game. حسين جاسم، تصويبه، ثلاثية جميلة للاعب حسين جاسم، أول النقاط الشخصية لهذا اللاعب. آخر دقيقتين، إريك كيبي، تصويبه، أحمد محمد ما يسجل. مرة ثانية كيبي، تصويبه مرة ثانية ويسجل ثلاثية عن طريق دايتون جينكس. جينكس ثلاثية، رصيده 16 نقطة. محاولة شيروم، يحاول تمريره حسين للمرة الثانية، ولكن متابعة هجومية، ممكن second chance لفريق دجلة. جي سي حاول واقرب الى منتظر احمد. الحله، اريك كيبي، محاوله، سيف الله امير من الزاويه يصوب واقرب الى ارنز شيروم. شيروم، دقيقه ونص تنتهي المباراه. حسين جاسم، زياد خلف، خلف تمريره، رشيد طير، جي سي يقطع، شيروم backboard يسجل. ينوع فريق دجله، ممتاز جدا. اخر دقيقه و5 ثواني، 83-56، مباراة رايحة لفريق دجلة. محاولة احمد محمد، اريك كيبي، جينينكس double team، مع ذلك يسجل. تعود اخر 50 ثانية، خلاص المباراة من البداية دخلها فريق دجلة بقوة واخذ الفارق. شيروم حاول تمريره، جي سي، شيروم، سيد جاسم، خطأ على سيف الله امير. اخر 37 ثانية، 83-58. حسين جاسم يكسب خطأ، كرة بال side line، تعود خلاص المباراة رايحة لفريق دجلة الجامعة. ألف ألف مبروك لفريق دجلة الجامعة الفوز على فريق الحلة نتيجة 83-58. بالتالي الفوز الثاني ينتظر فريق بعد مباراة، إذا كسبها فريق دجلة راح يتأهل إلى المربع الذهبي. إذا مبارك لفريق دجلة الجامعة الفوز بنتيجة 83-58. تقبلوا تحياتي أنا معلق المباراة جهاد الزيدي وكادر نقل، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.